حنا من السكان ديال الحفيظه وبغينا نعرفوا فاش مات. حنا ما كنتمناش حتى حاجه غير الحق ديال هاد البنت. بغينا نعرفوا فاش مات وبغينا ابها مسكينه ما كياكلش ما كيشربش ما كينعسش هو بات في البرد. بغينا نعرفوا فاش مات هاد البنت. ديك الساعه كل واحد غيمشي لدارو. الناس اللي داودوا عليه كاملين الله يرحم لهم الوالدين هما اللي واقفين معانا وهما اللي مقابلين هاد السيد. وما راه هو مسكينه راه الذاكره مشات ليه ما بقاش كياكل وكيشرب. ولادو مسكينه راه ما كياكلوش ما كيشربوش ما قارينش هما مسكين. يلاه يلاه دوزوا اليتيم ومات لهم اختهم بالغلبان ما عارفينش باش مات. دابا الله يرحم الوالدين كنتمنى لسيدنا يبين لها الحقيقه. ما بغينا حتى حاجه ما بغينا لا الماء لا الضو ولا حتى حاجه. بغينا غير الحق ديال هاد البنت اللي مات مغلوبه مات بالغلبان. راه حتى واحد ما غاديش يتقبل هاد الشيء. السيده مسكينه ما عرفتش شحال قتلها واش ما عرفناش كيفاش بحال اللي مات شي دجاجه. لكن احنا كنعرفوا احنا من هي ما كنهضرش مع ولكن ما عرفتش اودي كتقولنا لاباس بخير بخير ما عمرنا بينا شي خبر عليها حتى شفنا هذا الشيء. ما دمناش هذا الشيء وقع كاع وضرتها هي اللي جات ما بغيناش نعطيوها ليها. هي اللي جات قالت لي عافاك وما عطيو ليا بغيت الدراري. هي ما والداش اصلا وقالت لك راه غنديرها بحال بنتي وغنطلع فيها. وهي قالت لك عندها 24 عام لا ما كنتش انا ما كنتش هنا اصلا ولكن دابا من الواصل هذا الشيء اللي سمعت. ولا اله الا الله محمد رسول الله. هاد السيده بغينا غير الحق ديالها باش نعرفوا باش تمات. هاد الشيء راه حتى واحد ما يقبل هاد الشيء اللي وقع لهاد الدريه مسكينه يتيمه وباقي صغيره ومشات على الدره وما عرفناش كيفاش. هاد الشيء اللي بغينا هاد الناس يقولوا لنا كيفاش وقع واش داروا لهاد الدريه وبغينا نعرفوا كيفاش وبغينا حتى هما ربي ياخذ لينا الحق فيهم يتشد تعاقبوا كما داروا لهاد السيده يتيمه مسكينه. لباها مسكينه راه ما كياكلش ما كيشربش وما كينعسش باقي في البرد. حتى واحد ما يتقبل هاد الشيء يبقى في البرد في هاد الايام ديال الشهر واحد. لا اله الا الله محمد رسول الله. والسيد مسكين ما كياكلش ما كيشربش واليتيمه والدراري ما قارينش ما واكلينش ما شاربينش. خوها مسكين راه طايح كاع ما بقاش عنده الذاكره اصلا. لا اله الا الله كنتمنى من سيدنا يدير لنا شي حق وبين لنا شي ضو. هاد الشيء اللي كاين. لا اله الا الله محمد رسول الله.